السلام عليكم، ازيكم؟ بصي انا عشان تعبانه فما كانش هاين عليا. جات لي حاجه حلوه قوي وما هانش عليا ان انا اكلها من غير ما اوريكم الحاجه الحلوه دي ازاي او هي بتعمل ازاي. تعالوا بس الاول اوريكم ايه الحاجه الحلوه اللي جات. بصوا بقى الحاجه الحلوه دي عصافير. عصافير اهي. عايزه اقول لكم بس هي العصافير بتبقى اكبر من كده كتير شويه. دي ميني عصافير او الولده بتاعه العصافير. نفسي افهم بقى اللي نضفها ازاي. فعلا ابن لعيبه مش فاهمه هو جابها بملقاط ولا جابها بايه. هي صغيره خالص، انا جبتها من على النت. افتكرت ال 48 عصفوره 48 عصفوره لقيتهم ميني عصافير. بس برضو تعالى هقول لكم هي بتعمل ازاي بطريقه سهله. اقسم بالله ما في اسهل من كده. انا كنت باكلها، كانت والدتي لما تاخدنا كده وتودينا السيده زينب او السيده نفيسه بلاقي ناس كده قاعدين بالعصافير دي بيعملوها. تعالوا بس هوريكم الطريقه السهله والبسيطه جدا من اسهل ما يمكن بتعمل ازاي. نبدا بقى بسم الله. هي ملهاش مكونات كتير. انا بس هنقعها الاول بالملح والخل واسيبها منقوعه شويه وهنضفها وهقول لكم المكونات. هما بيتهيألي 3 4 مكونات، ملهاش اي مكونات خالص لان هي مكوناتها سهله جدا وطريقه سهله جدا جدا. غسلت بقى العصافير العسل بتاعتنا اهي. هقول لكم بقى هما كلهم 3 مكونات مفيش غيرهم. اول مكون هنحط الزيت، تمام كده، وهنحط كمان فصين كده من الثوم، اشوح بس التومه كده تشويحه بسيطه تنمل بس كده معايا. الثوم انا حطيته، هو المفروض يعني ان هي زيت وفلفل اسود وملح بس انا حطيت الثوم عشان يدي طعم ويدي نكهه كده حلوه. اوطي بس النار اهو. هبدا بقى انزل العصافير واديها بقى كده تشويحتين 3. هي اصلا مش محتاجه اي سوا لان هي صغننه وطريه، فيدوب يعني كذا حد بيحمرها بس في الزيت، فانا اديت بس الثوم عشان يدي الطعم ويدي النكهه. تمام كده. وهبدا بقى احط شويه فلفل اسود وسنه ملح. عايزه اقول لكم اسرع اكله واحلى اكله، وكلوا بقى ومزمزوا وقولوا لي ايه رايكم. انا مش هحط لها صلصه، في ناس بتحط لها صلصه لكن انا عايزاها كده زي المشويه. تمام. هسيبها بقى شويه كده على النار وهرجع لكم تاني. بقى العصافير كده استوت، انا سبتها لما قرمشت كده وبقى طعمها تحفه. هنزلها بقى من على النار. هبدا بس كده احط في الطبق شويه بقدونس، اي حاجه خضره تحسسكم ان احنا هنا بني ادمين. بسم الله. تمام كده اهو. قطعت نص ليمونه شرايح كده اهو. حطوا بقى، عايزين تحطوا عليها ليمون برضو براحتكم، تبقى مزازه كده وبألف هنا.